السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كديرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله كاملين. شكرا يا بنات بزاف على الكومنتير الزوينين ديالكم وعلى التعاليق ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نفصل معكم واحد اللبسه. كما كتشوفوا راني درت الثوب على 4 وحاطه هذا التيشيرت هذا ديال بنتي باش نفصل ليه على طريقه سهله بالنسبه للمبتدئين وبالنسبه حتى الناس اللي ما كتعرف تفصل. صافي خليت في ديك الجهه اللي مسدوده 1.5 الثوب طبيعه الحال على 4. صافي كنبقى نترصي بحال هكا كما كتشوفوا، ترصي العنق ومن بعد ندوزو للتركيز. وانا كنتبع في دوك الخطوط ديال التركيز ديال الخياطه عفوا. صافي حتى كندور عليها كامل ونحاول نقدهم. الا بديتو تستعانوا بالبيستولي صافي كنتراسي وكنتبع. خليت مازال واحد المسافه، مازال واحد شويه، حيت بتاعنا تكون واسعه واحد شويه ما تكونش مضيقه. بالنسبه لهاد اللبسات راه كيكونوا زوينين خصوصا في هاد الصيف، خفافين. صافي كندير فيها الطول ديالها 60 سنتيم. صافي من بعد ما تراسيتها غادي نقطع. دابا غادي نبدا نقطع. صافي اللي عنده شي استفسار في هذا في الطريقه ديال الفصاله مرحبا. صافي كنقطع حتى كنكمل كامل داكشي اللي تراسيت، ضروري تراسيوه. دابا غادي نطلع بواحد 2 سنتيم من الجناب بعد ما كنقطع ديك البلاصه اللي بقات ليا. نتمنى تجربوا الطريقه هذه، راه ساهله على ضمانتي. صافي من بعد ما طلعت بديك 2 سنتيم كنقطع بحال هكا باش ما يجيوناش الجناب طايحين. صافي كتجي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نحيدو الامام باش نفصلو، ننزلو بديك 8 سنتيم عفوا 7 سنتيم. دابا نقطع 1 سنتيم في التركيز، غير واحد شويه من هذا القدام كما كتعرفوا ماشي بحال اللور. دابا غادي ننزل 7 سنتيم وغادي ندير التكوره ديال العنق. ما بيناش مزيان وانا كنصور. صافي كتجي بهذا الشكل هذا. بامكانكم تستعملوا عاوتاني بالبيروكي. صافي دابا غادي نقطع العنق كما كتشوفوا. صافي كيجي بهذا الشكل الامام، وغادي نحاول من دوك الطريفات نشوف واش غيشات ليا شي كميمات في الاول، عفوا هذا السروال هو الاول. دابا درت الثوب على 4 كما كتشوفوا. دابا غنحطو السروال. انا غنديرو شي شويه واسع لاني بغيت ندير فيه لاستيك من التحت، وغيدار فيه لاستيك طبيعه الحال من الفوق حتى هو. وخليت 4 سنتيم عفوا 8 سنتيم من الفوق على حسب لاستيك. وغادي نخرج على البارتي هادي لان هذاك هو الظهر. المهم بامكانكم ديروا واسع ولا ما ديروا عادي.
انا بغيت ندير فيه لاستيك كتغيير. كيكمل الالوان ونرجع صافي. من بعد ما قديتو دابا غادي نبدا نطراسي. راه الطريقه ديالو ساهله الصراحه، ماشي شي حاجه صعيبه. صافي كنبقى نتبع داك السطر، غادي ندير المسطره باش يجيني نيشان. صافي من بعد ما طرسيتو حتى لتحت كما كتشوفوا، دابا غادي نبدا ان شاء الله نقطع. ضروري نشوفوا الثوب واش مقطع حتى نبدا نقطع. صافي غادي نتبع داك السطر حتى لفان، وانا متبع ديك الطباشير حتى لتحت. صافي كنستمر حتى كنكمل حتى لتحت. صافي كنحل السروال كما كتشوفوا، نعاود نحيد هذاك البلاصه اللي ما قطعتهاش، وكنجيو البلاصه ديال الامام كما كتشوفوا. كنكبر مازال واحد شويه، كنكبر مازال واحد شويه، واحد هكاك سنتيم. صافي من بعد ما قطعته دابا غادي نعبر ديك البلاصه داك الوسط باش كنقطع، باش نعزل القدام من اللور. جاتني داك الخط نمشيو. صافي من بعد ما طراسيتو عاد نزلت بجوج سنتيم، غادي نسطر وغادي نقطع. هذه طبيعة الحال ديال الامام، يعني كما كتعرفوا ديال الامام راه كتكون مهوده. صافي كنحطو بحال هكا من بعد ما قطعتو. صافي غنشوف هاد الشيء اللي بقى ليا، نحاول نخرج فيه ليمونش ولا هكاك ميمات، يعني ما بقاش فيه بزاف. غادي ندير غير دوك ليمونش ديال التكراش، كيكونوا قصارين كيجيو زوينين خصوصا مع البنيتات الصغار. صافي غادي نحاول نقاد الاخر ونقطعهم. كما قلت لكم هاد اللبسات راه كيجيو زوينين، نتمنى تجربوها. راه طريقه سهله سهله سهله، واخا ما كتعرفي تخيتي، واخا ما عمرك كاع هزيتي مقص قطعتي، راه غادي تقديها ما فيهاش شي حاجه صعيبه. صافي غنبقى نطراسي هكا الكم داير. صافي كيبقى بهذا الشكل هذا، يكون غير تكراش في النص، ما كيكونش تكراش في كلشي كما كتشوفوا النص ديالكم. هذا الشيء اللي بقى لي من الثوب حتى هو غادي نخدم به مازال. هذا الكول اولا كرافطه، كل كرافطه. صافي غادي نخيط السروال كما كتشوفوا، نخيط التركيز ديال السروال هي الاولى. صافي من بعد ما خيطت التركيز الاول
غنرجع نخيط الثاني نفس الطريقة. نتمنى تكون الطريقة واضحة، ان شاء الله تجربوها. صافي من بعد ما خيطو حتى هو كما كتشوفوا كيجي هاد. غادا حيدت نحط الخياطة على الخياطة كما كتشوفوا. نتمنى تكون الطريقة واضحة. صافي من بعد ما حطيت الخياطة على الخياطة ندوزو نخيطو. صافي غادي نكمل الخياطة. نكمل الخياطة حتى اللفان. صافي غادي نكمل الخياطة كما كتشوفوا. غادي نرجع نخيط الجهة الثانية. غنبدا عاوتاني من نفس البلاصة ونكمل حتى لتحت كما موضح في الفيديو. عندي الماكينة كتقطع ليا الخيط نضرب معها. صافي غنكمل حتى لتحت كما كتشوفوا. ودابا غادي نقلب الثوب فوق السروال. صافي كيجي بهذا الشكل هذا. وغنثني قياس ديال لاستيك. صافي كما كتشوفوا نحاول نثني قياس ديال لاستيك وان شاء الله ندوزو الخياطة. ضروري يكون القادة ديال لاستيك اللي غادي تستعملوا. شوفوا عبروا العرض ديال لاستيك. غديروا تخيطوا باش تخليو داك العرض اللي كاين في لاستيك اللي غتخليوه في الثنيه ديال السروال باش يجيكم قد ما يجيش صغير ولا واسع بزاف. صافي كنحاول نقادو وندوز الخياطة كما كتشوفوا. انا ما سرعش بزاف في الفيديو غير باش نقدر نفهمكم اكثر. صافي وانا كندوز في ديك الخياطة وكنثني حتى كنكمل كامل ديك المساحة. ضروري ما تخليو ديك 3 سنتيم غادي تخرجوا لاستيك. عفوا فين غادي تدخلوا لاستيك. نحاول نقاد ونخيط. بالنسبه لتحت هكا لتحت السروال حتى هو نفس الطريقه. غادي نديرو اللاستيك داكشي علاش درنا واحد شويه واسع. صافي كيما شفتوا راه خليت واحد 3 سنتيم تقريبا باش ندخل فيها لاستيك. صافي من بعد ما خيطو كيجي بهذا الشكل هذا. دابا ندوزو لتحت ديال السروال وكنثني حتى هو نفس الطريقه. وغادي نستعمل نفس لاستيك نفس العرض ديال لاستيك. يعني غادي نخلي نفس العرض اللي خليت في الفوق اللي غادي نخليه في التحت. صافي ونبدا ان شاء الله نخيط ونقاد. ضروري المساحه تكون قد
تقدروا تشدو نتوما بلي بانك الا ما خفتوش يجيكم شي صغير شي كبير، حتى لي بانك راه كيعاونوا، ولا تنبلوه. صافي كنستمر بحال هكا حتى كنخيط كامل. صافي نتمنى تكون الطريقه واضحه، وان شاء الله تجربوها وتردوا لي في الكومونتيرات. حتى في السروال ضروري تخليو ديك 3 سنتيم فين تدخلوا داك لاستيك. صافي من بعد ما كملتو كيجي بهذا الشكل هذا. نحاول نحيد داك الخيوطه. دابا ندوزو لهادي لا شوميش حتى نخيطو ليها الكتيفات ديالها. صافي غنخيطهم ونخيط الجهه الثانيه حتى هي نفس الطريقه. نحاول نحيد دوك الخيوطه. صافي نخيط الاخر الكتف الثاني. صافي من بعد ما ساليتها قلبتها. دابا غادي نديرو واحد الفتحه في الامام كما كتشوفوا. صافي كنحاول نقادو باش تجيني نيشان، ما تجينيش هاوجه. ضروري تقادو. واحد نزلت بواحد 6 سنتيم هكاك، 5 سنتيم ولا 6. غادي نشد واحد الطريفه ديال الثوب غادي نديرها حتى هي. طريفه صغيره وصافي. باش نديرو الفتيحه. بامكانكم ما ديروش هاد الفتيحه الا ما بغيتوش، هي كتجي مع الكل ديال كل كرافطه كتجي مع زوين داكشي علاش درتها. صافي غادي نخيط الجهه الثانيه. صافي كنحاول نضربها بالمقص دوك الجناب كامل باش تجيني ساهله الا بغيت نقلبها. صافي من بعد ما قلبتها كتجي بهذا الشكل هذا. صافي دابا غادي نخيط الكميمات. غادي نثني الثوب 1 سنتيم غنثني فيه، وان شاء الله نخيطو. نكمل الخياطه كما كتشوفوا. كيما نثنيو ديك 1 سنتيم حنا كنقادو. والجهه الثانيه ان شاء الله غادي ندير فيها التكراش.
صافي من بعد ما خيطتو كيجي بهذا الشكل هذا. دابا نجيو للتكراش، ومن بعد ما خيطتهم بجوجهم صافي كنحاول نكرش داك الثوب. صافي كنحاول نجر واحد الخيط منهم، وانا كنجرو بشويه، ما نجروش عاوتاني بزاف باش ما يتقطعش لينا، غير بواحد شويه بالخاطر، وحنا كنكرشو بطريقه سهله نقادو داك التكراش كما كتشوفوا. صافي كيجي بهذا الشكل هذا. من بعد ما كرشتو غنكرشو الثاني حتى هو. صافي من بعد ما قديتهم جا قد في التكراش باش ما يجيش يسكر شي كبير. ودابا غادي نديروهم على جوج، وغادي نقطع واحد شويه باش تبان لينا. داك شويه اللي قطعنا خص ضروري يجي فوق الخياطه، فوق الكتاف النيشان، ديك النص في هذيك الخياطه اللي كتكون فوق الكتاف. الفيديو راه واضح بهذا الشكل هذا. نديرو الوجه للوجه ونحطو ونخيطو. صافي من بعد ما خيطت الجهه الاولانيه نرجع نخيط الجهه الثانيه، كتخيط في الوسط. صافي نقادو ونرجع نخيط حتى كنكمل لكم. صافي حتى الخيط. صافي كيجيو بهذا الشكل هذا، كيجيو الشكل ديالهم رائع جدا، نتمنى تجربوه. كيجي بهذا الشكل هذا دوك التكريشات. صافي دابا غادي نجي نقطع دوك الزوائد اللي كاينين فيه. صافي غنحاول ندوز على ديك الدوره ديالكم ديال العنق اللي قطعنا، اللي درنا فيها 6 سنتيم، ندوز على الخياطه كما كتشوفوا باش نقادو الكل. دوزو الخياطه على الحرف. صافي كنقسمو على جوج باش نقدروا ناخدو العبار ديال كل كرافطه. صافي انا راه الطريفات هادو اللي شاطو عندي فيهم 8 سنتيم في العرض ديالهم، والطول طبيعي الحال على حسب الطول اللي بغيتي نتيا. كتعبري الدوره كامل ديال الكول ديالك وتزيدي عليها واحد 15 سنتيم من هاد الجهه و15 سنتيم من هاد الجهه. صافي من بعد ما قسمتو على جوج غادي نبدا ندير لي زيبانك. انا ما عبرتش، غادي نعبر غير بهاد الثوم بنفس الطريقه. صافي كندير في الوسط دوك لي زيبانك، وانا كندور عليه باش نعرف شحال ديال الكل غادي يديني. من بعد ما قسمت داك الطريف على جوج، ماشي قسمتو قطعتو، راه غير هذا شديتو في الوسط ديال الظهر. صافي هذه هي البلاصه. ودابا غادي ندير لي زيبانك البلاصه الثانيه، وحنا كندورو كما تشوفوا راه غير لقمتو لينا ما شايتش عندي. صافي هذا هو اللفان ديالها كما كتشوفوا، وغادي ندير لي زيبانك في داك اللفان حتى هو ليني تما فين خصني نحبس الخياط انا كنخيط باش ندير داك الكول كرافات. صافي كندير الثوب على جوج كما كتشوفوا كنتنيه، ومن بعد كنخيط.
سهلة الطريقة، ما فيها حتى شي حاجة صعيبة. انا درت 15 سنتيم من هاد الجهه، 15 سنتيم من هاد الجهه شيطه باش نقدر هكا نربطهم، وفي نفس الوقت كيعطيو ديكور زوين. صافي بهذا الشكل هذا وانا كنخيط. صافي عند هذيك الفنيته راني حيدت الفنيته كما كتشوفوا، يعني الفنيته باش علمت البلاصه باش ما نفوتهاش بالخياطه. غندوزو للجهه الاخرى حتى هي نفس الطريقه، غادي نخيط حتى نوصل ديك الفنيته اللي درت، ديك الفنيته الاخرانيه اللي درت ونحبس. صافي كما كتشوفوا راه درتو مائل، بامكانكم ديروه دائري. صافي غنخيط حتى لعند الفنيته كما كتشوفوا، ها هي الفنيته. صافي وحبس. دابا نحيد ديك الفنيته وغادي نحيد دوك الزوائد اللي كاينين في هذاك الكول. صافي غنبقى نضرب شويه بهذا المقص حتى لتحت، والجهه الاخرى حتى هي نفس الطريقه، ومن بعد غادي نقلبو كما كتشوفوا. الطريقه راه سهله، بامكانكم تستعنوا بهذا بالفيليد الحوايج. انا متوفرش عندي كندير على مقص. صافي كما كتشوفوا راه خرجت من الجهه الاخرى، ونخرج الجهه الثانيه حتى هي. كاينين طرق كثيره باش تخيط، بامكانكم تخيطوا واحد الجهه ومن بعد دوزوا على الجهه الاخرى، اولا تخيطوا دقه واحده. انا نخيط على واحد الجهه ومن بعد نكمل الجهه الاخرى كما كتشوفوا. اللي بغى يدير بحال هكا كنحاول نوري لكم، ولكن ما وضحش مزيان. بامكانكم ديروا خياطه واحده، تخشيوه بحال هكا وتنيو من الجهه الاولانيه والثانيه من برا ومن الداخل، وتخيطوا ودوزوا الخياطه بحال هكا. انا غادي نخيط واحد الجهه ومن بعد نرجع للجهه الاخرى. كما كتشوفوا هاد الطريقه نجات لي ساهله احسن. صافي كنستمر بحال هكا نخيط. نتمنى تكون الطريقه واضحه، حتى كندور كامل هذاك الكول نحل ديك الخياطه اللي كاينه تما قاده باش ندوز عليها الخياطه. وانا كنحيد دوك لي زيبانغ اللي بقاو ليا. صافي من بعد ما قديتو غادي نخيط ونرجع حتى داكشي اللي بقى. صافي وغادي نرجع نخيط كما كتشوفوا بحال هكا. نحاول ندخل كامل دوك الزوائد اللي كاينين تما ونخيط فوق ديك الخياطه الاولانيه باش تجيني قاده، ونخيطو دائما على الحرف كما قلت لكم. انا مازال ما ضربت الثوب، نسيتو صراحه نضربو حتى اللافان. صافي غادي نخيط دائما على الحرف وانا كنقاد وندخل.
نتمنى يكون الفيديو واضح. صافي كنحاول نقادو ونخيط. نتوما بامكانكم تستعانوا بلي زيبانغ. صافي بعد ما كملتو نوري لكم الطريقه ديالو كيفاش كيجي. راه كيجي زوين بزاف. صافي كيجي بحال هكا، وكنربطو ديك الربطه كيما بغينا. نقدروا نديرو فيها وريضه، نقدروا نربطوها عادي. صافي كتجي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نخيط هذا البي ديال الكمام، مازال ما كملتو. المهم نستخدم دوك الطريفات ديال التوك كما كتشوفوا، راه شفت لي طريفات صغيورين غير لقمتهم باش ندير فيه البي ديال الكمام. فالعرض ديالو فيه 3 سنتيم، تقدروا ديروا غير 2 ونص. المهم غير لقمت دوك الطريفات وصافي. ودابا غادي نبدا نخيط. والطول ديالو طبيعة الحال على حسب داخلكم شحال ياخدنا. صافي من بعد لقمت ديك الجهه الاخرى نقطع. دابا نحاول نلصقو مع الكمام، نقادو باش نخيطو. صافي غادي ندور كامل على الكم كما كتشوفوا. نتمنى تكون الطريقه واضحه. باش كنغطيو كامل ديك الخياطه اللي كاينه عندي، باش كتبقى الخدمه فينيه كما كتشوفوا. صافي حتى لتحت. غادي نرجع نتني كما كتشوفوا، نضرب ديك الضريبات باش ما تجينا مكروفه. صافي خيطو بحال هكا. من بعد ما تنيتو غنرجع نخيطو. طريقه سهله. صافي وانا كنجمل في هذا ونديرو الخياطه بطبيعه الحال على الحرف حتى اللفان. صافي داكشي اللي بقى لي نقطعو كما كتشوفوا. كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي زوين. صافي غادي نخيط الجناب. بعد ما نخيط الجناب غادي نكفف لتحت. الصراحه تهدف ليا داك الفيديو اللي كففت فيه لتحت نكفو فيه 1 سنتيم، لتحت نكفو فيه 1 سنتيم. صافي بعد ما كملتهم. صافي الموديل كيجي بهذا الشكل هذا. نتمنى يعجبكم. بالنسبه لهذا الموديل راه ديروا فيه حتى الكبار ماشي غير الصغار. نتمنى يعجبكم هذا الموديل هذا. كما كتشوفوا راه كميمات وداك كل كرافات كما كتشوفوا كيجي بهذا الشكل هذا. كيجي زوين الصراحه. صافي الموديل كيجي بهذا الشكل هذا. نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتابوناو في لاشين. وبسلام عليكم.